صارت أو ما صارت، تعرضت لتحرش أو الغزل من معجب أو معجبة بمكان عام؟ دائما. معجب أو معجبة؟ ما بعرف، كنا بمظاهرة وحطوا إيديهم. ما عرفت مين. وصرت صرخ لهم خذوني خذوني، كنا مهرجان رايحين. خذوني لوين بدك تاخذوني؟ لا ياخذوني، انه مش تعرف ايدين العالم. شيلوني من هون. شيلوني، إيه. خذوني. لا مش خذوني على okay. لا نظموها يا شباب. نظموها، روقوا شوي شوي، ما يعني ما ضروري تحرش، ماني هالقد. كنا بمهرجان وهجمت العالم ودار اللعب. ودار اللعب. هي بلبنان عم نحكي؟ لبنان، ايه.